هذا ناشن هذا تختار هذا متى سلام تحتاتي كيانا كي بتدي افهمني اخو مدحنا دهم يا بزلهم سلامكم بس حس حلو ترفرف يالنا يا لو معنتي في حدش بروجرام حزنا لكم نتينا يا طفينا كنا ينهم فمدن بتمرتكم كيانا كيبي كلنا طفينا مهناتو كي بأحد سلال هذا يا أنا ونزي أخينا من بسرح زي خل أرجع لا أحد وبقى زر استبتها الناس للخنا إننا هزقل نخنا سرح إذا لكم متين سرح سخاتم تحقوس الليو بقولك تجمع تقومي وسلسية قال لهم نوركم هنا يا أول هلهم لا سبسكرايب لايك شير لا قولكم أتاوعني حمشتش أو صحني جمارتيني أخو كأنا كيف تجي في يوتيوب قناة فاميلي سبسكرايب لا قولكم أتاوعني دايلة في الصراحة يا فاميلي هالستي والله كل أرجو همزي مقارقة بتعمي خبيت ما تكسح علي أي سح علي الفلطة تأمري بالله زر استكدولا هلا أرجع نحن ده أو طفي وعلا قد أمل خنا أنتم كويت فدي بس أوين ياخد لي كانيرا أو أنا ما زانا سمعتنا نتويت أنقول إني أخو مبزاوش تجير خنا على إني أخو أبزا أنقول يتبيك الله أرجع فتنة دليك إيه إيش نعرف شيء لازم هاي هلو تفينا ريلا وقت جزء حري أنا قريبا أنا دسترني عرف خيرس اوكي بزني رخي هم تاخذ خماس فرصة هنا لا يا حاوي تاي مسلك أي حملنا عن استحنايا من حنا ري لا يا اي ودحوي أي صوصتي ودحوي غير يا رابطي ها انت يربش لدي يربش لي تمام حمك وين ها اخر من خي انت نيكو زو هذا سي زو لخنا زي برانك غيرك قال للخان زرو برانك حاجه خاني اخون كاي زرو بعد تفلت ارجع زرو كن انا حفت خندي هم حفتها سامع هم دي سمع اخو صاتي لقني نيري مالتي زو برانك دي سمع هم دي سمع لا لخنا برانك دي خان جنس بخالي سز هم دي برانك دي غيركسي ازو يسلللني زي مالت زو أنا لو جورك فسي زي تخكلي مالت حكي أو حق أيو مالت بشمر يوم أواقع في جلس للن فأنا برانكي لبرانك الجوركس أيوه بس تايتل لنا خلاص كل يوم هم بشمر مثل يوم أواقع في لو زرع أنا جيجيب لي مثلا حاويو بقى على علم أن مقرن ما مخرت أيوه أم بسبب سمع الفردس مالت لي الناقرة ولا بعلو تسبلس لي يقروه إلى الناقرة كله مالتنا يجي كان يني الخات وصدق أي حمزيكم تقريوا لي أنا بقلت أنا تقريوا أوريدي أنا بمسارة نقرأكي برانكيو هات اسمع سندي أناس حفتي إخلاء إيكو قلني ماشي كزاي متخص هم غير أنا أخي جزايي تمسخ حفت قاد جزاي تمسخ تلاقيها انتني بنورمال تو تايل بالتو لو جزات متلخص لا بشحته موعل تخطخنا يا أخي بينا بشيت كان يقوم كي قالوا للغن واتكات هنكو مو حدا مسرتها نقرأكي هاد سو بخلت نقر لا ناي خايوت كأتي خليو حدا سو كأني إلك خلي ها هالي سو كعيا وسؤلو ليكي بقى خم مخر معدا
حليل كوالاس كم مخرم على كوكالا موزيس همي مالتيس ما همي إخوة سيركيوز ناس زرا همي أنا خسمي ما ناس زرا لي خونسي أو بعد يومتني للي رجع قصيّلة مالتي تهدي مسلكة همزك إني خزنة ربوزك فتناتات مالت عيني إيه مثلني مرعتنا نعلتسي همي لني سنة قال بزح بقى بزح فتنات أقرانا ناسوسي وناس نجقر تخوينهم بيلك لهم أنا سلا أخس كم ما أذي هل تعزو كل يفلي نجر هاللي ناس زرا سمع حلقة نجر النهي كم ما أذي أنا جزا لأبوش حالي خبا ختم لأبوش حالي خيت مثل خي خوف ما هل تخوني هم بي هاي جزا خوف مالك تبون بر ما أزح ما كوينهم معنا أما سوكي إلو اللي خان الزمو زرينا للو سوات مرعتنا نعلت حملانين لسانيا إلا لا وسخنا لها اللي أرجس من دهم تغيري لا يلنا غير خليك إلا كلا من غير جيجا من غير خشجر يولي كو من غير خدحن جيجا يولي نور جين يلك لهم أنا سي لا أخس برانكم بي زوس لباوي قالاتيس يخوني إلك لهم سخقنا يخجيجا تأيو ناس سمع أخس نعيد فرد لك أرد تنقر نكوت أو يخني أخي أنا كل من قارن بأيجور خويتي الخان كو أيجور خيوكو إلا علت سوكس خاخا لا يتقربني مالسي هم غير خلي على السو لا يخاركو أي ناس ناس هم سمع قليلة هاي لو أمين خبات نقر لخي هم غير خدع مو ناس سمع خلعي تنخترني دحر لعي تمام اللي خي أرجوسي حقو يو من ناس خلي برانك لأكلم بي كولبوس يخونيهم إلني الكن دحر تعمل خي ناس زرا لا سمعنا ركي ها ناس زرا سمع أما زرا سي وانا من يتهدي مسيلك مالسي تام دي الجوركم وبرانكسي تاي مالتيس همز غير كاس برانك يقبر يكون تستمثلت كسؤال يلي لكمس واي موت يتردعن بي بوش مرغيرنا كوينا تناغيرنا يا لمن يزينوا لنا نحن عملنا بابون اي هميل بابون نمزرو انا كو نمتاي سي انا زرو بسربو مسرتو تو ناس زرا سمعها من نقار انا ايفوتي مخن نقر كون خلينا نو ارجحاي نقرينا من نقار ما ماسك قرن دحر تناغيركم ما يلك لهم جن بس تأخذ نسوي وصلي أنا تعيو هذا الشخص لا يكتأمني تخري مادي تخري لي أمنك أمنك أسمع النجرة أمنك تأمني زيرا مأماني أم الشيء قال همزي التناجر ندم ما يبالي أماني بقى يا أمنو يا همزي التناجر أمين كيما ندوم حقه وخوينه أمين كيو حقه يلو الكس الأمن كله بابوس خمجة أمجا يلو نجرني الكس نجرني الخلاقي بابوس حقني حق يو تناجرني اختلاف أما تقول لي واقع خمهم يواقع خمي في الله عمي لي لو واقع بس أسخ مسكالي سوا أنت تفلي توا هم تساعة وزرينا للو تغيروا من يو هم تغير خن أنا تغيركي نعم دعتي في اللي تنبني صورة هذه سجنكي هاي خنكي أنا لا أغيركي خلص الله أنا يحل خلق دين مسايس جارنا إذا خم حاوي حفتي خلنا لنا كوينا با هرا أما نمتهم ذي خطوة هم كيف بحنت معلت ويبل ليجور كوس ناس أمين خلاص يتفرد الله زر قلنا يبهلي أرجحي ما أنا من أنس الصغير خلا يبهلت الخيوة تهوين على أصل الطول كوكي له أنا حني الخيو فديك يغرق كوكو هم غير خير الناس سامع هنا يتفرد الله إيه كم يبهل دي وين بصر مزر سي أنس بك أصل لوني أنس للناقر له هزلسي زر لي سمعكم مساي تناقرني ناي بعلهم لعلهم هذي تايسكم دنيرهم دابا بتعرفكم منهم مزر بك همس لهم سامزي رواقع من قال لهم بك نمتهم زيكم نسندر برانكيركم هاي تختلي يتردعين بدون قرقينا أراني رو بتعرفوا أتعرفي أنا سك حاولني أنا تجري لو تجري لو خجني ثريا تسخط الناقر يلا خجن أنا لا أخذكم من ما يفرد لكم لا أخذ الفرد لك تعيا ناس زخلو عمتان زخلو فقري زخلو هم بيتسوكم خاطر ناسي ناس سمع حسكم بتناقري هاي همز دي الأخ أنا حاوي خاتل دي نوركي أنا غير لا حوك حدي فيها كذي فلت همزة تغير من يوم الصغير تغير كنني أخي ناس سمعتكم كلك لهم أمتى أخذ يولك الحد أي ولكي فرق يبلك لهم بعلي بعد سي تماما يعني هاي اللي أنا لا سوف لحر سمع زرو مساي من مقري ولا غير ما عندش نراد خلي أي كنستي خي دفع كري كنستي خي دفع كري بين هذا ما فرانك تقبري ارجعي هرا اوكي تاخونكم مالتي همز غيركم بين هذا ما فرانك تقبري ولا زرا بابو تحاوري خليني هذي باب ده هو
أمتى كم إلى تاجر بهلا أمتى خوعلة دي خلاك خن لغنها ويلي أمتى خوعلة أنا أرش سرقة أمتى خوعلة أنا جزا خمس إخي جزا مسخي الخال جور خاني بنا عليه اسمه له عليه فرانك تقول الله تمام ما يا بينس كلت الحدا كاس مجبرين أنا كنت أنستي خني أخذ دقيق موس يقريني يا خم أيلي إم بيجو تبل خندي تخبليه هزت لهالله ما تايري أنا كنا سو مسمع أخي إم بي سخكوس كاسو سمع أخي أخو أنا ثالث أيام كنا جرس أخو ناس وزراء سمع خس كم يجرك خلاص فرد من لغي سخريهم في مسايين أخي سخهم غير تقرون لغي الله سخهم غير تقروني الله أم أيه تسمع كم تا مات أما أخل لأتي كاسو ما كامات دحنا حلاي خاتقين الشيء صبوا كان هون فتات من الكاخلي قل موزعت يسوقنا قال حماق يوقع المكر أبو زهد ساعد مثله يخبأ اسك زع خاطر موزعت نا بهم اسمع عندي أخوي نايدا كان خاطر عم تاخذ عنا متحارب لي حارك أنا بحدا ما هاي هذا استساخي الخي لاقي أنا تجميرك حد يقول لك يا أرجع بيانس فاميلي كنت جيزة السوبران كبر نخلا أنا حدا جيزة لا أرجع هاي السوق كنت جيزة لك يا حفظ عملنا لا حدا نخلينا مش تحيل تيلا لما أنت سهل الكنيا صار له إيش تيسكفت لنا حنا وصار كان خاصي بس لسه سوي بقى عينه تقول خلص مرات عارك يلفت عليه هنا ما أنا لازم حاجز قوي ولا يهونه شكرا لي أنت سهل الكنيا بس ما بعدو إنت بس تعاقير عني فانتي أنا فرانك جبر كلهم عسي يكوا عسي تجاني خايم نور هاي حجوزه صار بالخنات صار فرانك تحدي جاي لعب تجوفن ده فرات بس لو كده ما إحنا اللي صار مبلغ هو يقول الناس هم أنا لا كده أي يقدر في أنا شاد حن درا لما أنت ساخي يمكن يوم تجري ولي بك أسير لي أنا بحدا ضرب لي متأيّة هم زي هنا اللي بنفقرنا يا حونتنا قدم هذي يا قدم هذي لي هنا أو زرعنا بابو حتى تقريبا يا بابو حتى يا متي تقريبا حتى زرعنا ولا بزحت ساعات يولو زرقن تقريبا حمتو انتني لنا حمتو سعرهم لناس يا ولا سعرنا يومون متين أنا خذ لبلي متسا يا أمن النقي بمالية ما تقدم هزنات فتنا الناس للسنة إحنا إننا فاميلي بهم ويا بي أرجع أي كرتة تقريبا أي نورمالي تقريبا مو تايتولو من فاميلي أي زرا كم أنا أوردي عم أخذنا الموت أساسي عم مزازينا نقبل تقريبا حمل بمالي تقريبا ما أوردي سبسكرايب لجور الله هم لا صار لا بلسنا ما قعد حقوسكم نعكم لا ما دسيدوهم كذا هون هجي تعبي زرا تساخي إعلانيو ليه صارت جور الله أوجن زرا ليه يا صارت جور الخي تقريبا أشي أنا ودي وما لعبة بحد نخد كره زرا فاميلي سبسكرايب لايك شير لا جوركم يا أتاوعنا مالتي سبسكرايب جور الله بيس مقارمة حمش تشحكيك ولعنا صرت حمش لو لعنا زياتي خدنا حمش ما هو العام تقريبا كيف فتوتني أنا يقولكم لا سبسكرايب ولا نحن لعسر تشح وحبيبي حب وايد حاري أصل استينا حدا انتي يغني لي ناس استينا بحد هنا لا زرا فاميلي سبسكرايب لا جوركم أتاوعنا قصالي